وغرقت عيناه بالدموع. قال أخي يا أبا الفضل، أنا أشوف واحد من الأخوة فاقد أخوه صبت عيونه. خوان طقات الدهر للراس للراس، طقات الدهر للراس خوان وحسافدهم بالطيبين. خويا خوان مارد العبر بردون بردون، انا مارد يا ابن يا اخوه، انا مارد العبر بردون خوايا وان وقبل عمره تاخذ للبنيخ ما لعب بي الزمان وهان وليالينا الفضل حسين ويا يا ابن امي يا ابن امي علي فرقاك ما نروح بيسر ويعلو جمي يا اخوي. غرقت عيناه بالدموع. قال الى اين ابا الفاضل؟ قال لا طاقة لي لسماع صوت الاطفال والنساء يا عباس العطش قتلنا يا ملال. اخذ القربة وجه استأذن من الحسين، جاء الى المشرعة كشف الناس عن المشرعة أخذ يضرب فيهم يمينا وشمالا. نزل إلى الماء يقول أحس ببرودة الماء مد يده إلى الماء ليشرى أبدنا كبه من فمه تذكر عطش الحسين رمى الماء بنين وقال يا نفس من بعد الحسين هوني فبعده لا كنت وتكوني هذا الحسين وارد وتشرفين باردين. انا شلون اشرب اخوي عسيل عطشان وسكنه والحرم واطفال اظن قلب العليل التهب نيران. رمى الماء من يده ملأ القربة توجه نحو المخيم. استقبلوا هذا يضربه على يمينه وهذا على شماله. ما أن انجلت الغبرة إلا وبالفايا قطعت يمينه وشماله. أيها سيدة وعباسا لا أريد أن أمر بكل المصرع لأبي الفاضل لأنه مؤذي حقيقة. يقول أتته السهام كرشق من مطر سهم وقع في لب وسهم وقع في عينه وسهم وقع في القرن فأريق ماؤها. وجاءه رجل بعمود من الحديد ضربه على رأسه سقط على الأرض مناديا عليك من السلام أخي يا حسين عليك بالسلام أبا عبد الله يا
سقط إلى الأرض مناديا يا حسين. تقول الرواية تروى عن سكينة على عهدة الراوي، تقول النداء جاء من الميمنة، أبي توجه إلى الميسرة، قلت أبا إلى أين من هنا الصوت؟ قال بني لا تلوميني لا تلوميني، مقتل مفاضل أدعى له أدعى له يا عزيل يا عزيل يا عزيل. يا خويا يقل له صوتك من سمعت ادركني، خويا يصيح جيتك نار بطيح ونوب قلبي، خويا جيتك نار بطيح ونوب قلبي يطيح. يا ابو فاضل ترى فقد الاخو خله خصوص الكل وقت وياه مثل ظله مثل ظل، ويا مثل ظله يعيش. خويا الفقد مثلك اخوك الوقت بالذله يا اخو. اخوي تعالنا يصيح بصوت يا وضيد وقاعد ويا بعد ما يشوف درب ياض والعين. اذا عندك ولد وياه يساعد ابوي انا وشاف الكان كل ابوايا خويا بياك ترطاح جنودك يا ابو فاضل، يا خويا العلم وين وين جودك يا ابو فاضل، زمان هم يعودك خويا وشدنا والشمل اللي تشتت بيك التم، الشمل اللي تشتت بيك أخذ رأسه وضعه في حجره. العباس يشير رأسه يخليه على التراب. الحسين يقول له لماذا أخي أبا الفضل آخر لحظات وياك خويا؟ قال أخ أبا عبد الله الآن تضع رأسي في حجرك، لكن بعد قليل أبا عبد الله من الذي يضع رأسك في حجر رأسك في حجر. لكن يقول لي إليك وصية خبرة بفد موضوعين. الموضوع الأول يقول له خويا يا حسين خويا يا خويا حسين طلع السهم من عين يا خويا حسين طلع السهم من عين وبهداي يا مظلوم لا تاذيني. وبعد الوصية الأصعب يا خويا حسين يا خويا حسين سلمنا على خدنا وقلال من يفارقتنا خويا ومصيبة المدري شي على لو نجدت نزينا بشردك خويا لو نجدت نزينا بشردك أجيب منين أخو مثلك يدلل يا أبو فاضل يا أخو. عاد جينا أبو تبادل إذا جن عليها الليل جيتك يا بعيد روحي وحياتي ويتعذر قميت مين ميستحاتي أخاف من مقايعتك